السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنشتغل مادة الدراسات الاجتماعية الفرع الثاني التاريخ للصف الثاني الإعدادي، وإن شاء الله معكم مس سارة صابر. إن شاء الله النهاردة يا شباب هنتكلم عن التاريخ. أول وحدة في التاريخ اللي هي الوحدة الثالثة في الكتاب بعنوان حياة محمد صلى الله عليه وسلم، قصة بناء أمة. فالدرس ما بيبتديش بالدرس الأول، لا بنبتدي بدرس تمهيدي اسمه الدرس التمهيدي أحوال شبه الجزيرة العربية قبل ظهور الإسلام. الدرس ده يا شباب عاوزين نتكلم على أحوال شبه الجزيرة العربية قبل ما يتولد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، المكان اللي اتولد فيه الرسول. عايزين نعرف حياة كده ازاي كان أحوال شبه الجزيرة العربية قبل ظهور الإسلام. بيقول لك يا شباب العالم كان في حاجة إلى مجيء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحوال العالم قبل مجيء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بيقول لك يا شباب إن العالم قبل مجيء محمد صلى الله عليه وسلم بما تفسر كان في حاجة إلى مجيء الرسول، يعني الرسول زي ما بيقول كده اتولد في التوقيت المناسب. بما تفسر ليه؟ قال له لأن كان العالم في ذلك الوقت كان بيسودوا أو بيعموا الظلم والفساد بين جميع أجناس البشر اللي عايشين على شبه الجزيرة العربية، خاصة في كل المجالات، كل حاجة فيها فساد وظلم. سواء تعالى بقى نشوف هي مجالات الحياة اللي كان فيها ظلم وفساد، سواء كان في الحياة السياسية أو الحياة الاقتصادية، سواء كانت الحياة الاجتماعية. نقول تاني، كان العالم قبل مجيء الرسول صلى الله عليه وسلم في حاجة إلى مجيء الرسول اتولد في التوقيت المناسب، سين بما تفسر، لأنه كان يعم الظلم والفساد بين جميع الأجناس في كل مجالات الحياة السياسية والاقتصادية والاجتماعية، وكمان ينشر فيه العدل والمساواة بين جميع أجناس البشر. طيب تعالى بقى نتكلم على نشوف مين القوة اللي كانت سائدة في ذلك الوقت. أنا ما باجي أتكلم بقول أحوال العالم قبل ظهور الإسلام. بص يا شباب عشان نتفق مع بعض اتفاق، كل فترة زمنية بيبقى فيه قوة كده في العالم بتحرك العالم. يعني انتوا لو فاكرين منهج سنة 6 كنا بنقول أكبر قوتين في ذلك الوقت، كنا بناخد في تاريخ سنة 6 اللي هو عندنا مين؟ إنجلترا وفرنسا. معايا كده يا شباب؟ في كل فترة بتظهر قوتين بيتحكموا في معظم العالم. في ذلك الوقت قبل مجيء رسول الله صلى الله عليه وسلم كان القوتين اللي بيتحكموا في العالم قد أكبر دولتين عندنا، دولة الفرس ودولة الروم. دولة الفرس ودولة الروم. عايزين نعرف كل دولة كانت بتعبد ايه وبتحتل ايه. قال لك دولة الفرس كانت فيها العبادات الوثنية، يعني كانوا بيعبدوا العبادات الوثنية. طب وكانوا بيحتلوا ايه؟ قال لك كانوا محتلين اليمن والعراق، دي دولة الفرس اللي هي دلوقتي دولة إيران. ماشية معايا يا شباب؟ يبقى الفرس كانت بتعبد العبادات الوثنية وكانت بتحتل بلاد اليمن والعراق. طيب مين القوة التانية؟ عندنا دولة الروم. طب الروم كانت ديانتها ايه؟ قال لك اعترفت بالمسيحية كديانة رسمية للبلاد. الروم اعترفت ان في حاجة اسمها مسيحية، وفعلا فضلت هو الدين الرسمي لدولة الروم. طب كانت بتحتل ايه؟ ركز قوي يا شباب، انا عندي كلمة دولة الروم اخرها ميم، فعشان ما تتلخبطش بين بلاد اليمن والعراق للفرس هنقول يبقى الروم اللي اخرها ميم بتحتل مين؟ مصر اولها ميم، وبلاد الشام اخرها ميم. نقول تاني، دولة الروم كانت ديانتها الديانة المسيحية وكانت دين رسمي للبلاد، واحتلت مصر وبلاد الشام. طيب كان العالم يعني ما فيهوش غير دولة الفرس ودولة الروم؟ لا، كان في برضه دول تانية زي دولة الهند. دولة الهند في ذلك الوقت كثرت فيها العبادات، كانوا بيعبدوا حاجات كتير قوي، بس أشهرها كانوا بيقدسوا البقر والزواحف، ودي موجودة حتى الآن لحد دلوقتي، كانوا بيقدسوا البقر والزواحف. يبقى أنا كده اتكلمت عن دولة الفرس، دولة الروم، دولة الهند. تعالى بقى نتكلم نشوف شبه الجزيرة العربية. شبه الجزيرة العربية اللي اتولد فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى عليه كده معايا، طول ما انت قاعد كده صلى عليه زي ما انا بقول. يبقى المكان اللي اتولد فيه الرسول صلى الله عليه وسلم هو شبه الجزيرة العربية. عاوزين نعرف شبه الجزيرة العربية دي كان الوقت ده كانت عاملة ازاي. قال لك في شبه الجزيرة العربية ظهرت فيها حضارات قديمة زي حضارة قوم عاد وقوم ثمود. ممكن يقول لك دلل على صحة هذه العبارة. كانت شبه الجزيرة العربية
مكانا للحضارات قديمة، هنقول مثل قيام حضارة قوم عاد وحضارة قوم ثمود. وكمان يا شباب قامت في شبه الجزيرة العربية ممالك ودول كبيرة. زي عندنا هنقسمهم ايه الممالك والدول. لو جه قال لك دلل ان شبه الجزيرة العربية كانت مكانا لايه؟ للممالك والدول، هنقول مثل الحيرة والغساسنة في شمال شبه الجزيرة العربية. عندنا كمان معين وسبأ وحمير في الجنوب. ولو تفتكروا سبأ دي اللي هي فيها قصة الهدهد وسيدنا سليمان، لما قال لسيدنا سليمان جيت لك بنبأ هام. هي دي سبأ، ان كانت من الممالك اللي ليها مكانة كبيرة جدا في الجنوب في اليمن، اللي هي جنوب شبه الجزيرة العربية، اللي هي معين وسبأ وحمير في الجنوب. وعندنا طبعا في الغرب مكة ويثرب اللي هي المدينة المنورة حاليا في الغرب. يبقى قامت فيها حضارات مثل حضارة قوم عاد وقوم ثمود. كانت ممالك ودول فيها كتيرة. في الشمال الحيرة والغساسنة، في الجنوب معين وسبأ وحمير، في الغرب مكة ويثرب. في أي مشكلة يا شباب؟ تعالى بقى يا شباب نتعرف على كده. تعرفت على صورة مجمعة لصورة العالم قبل ظهور الإسلام أو قبل مولد محمد صلى الله عليه وسلم. اتكلمنا على دولة الروم، دولة الفرس، الهند، شبه الجزيرة العربية. تعالى بقى نخش كده زوم كده جوه المكان اللي اتولد فيه الرسول، وهي مين؟ أيوة صح كده، شبه الجزيرة العربية. يبقى هنتكلم دلوقتي عن أحوال شبه الجزيرة العربية. أنا اديتك الأول صورة مجمعة لأحوال العالم ككل. بعد كده اتكلمت لك على أحوال شبه الجزيرة العربية، ده بقى المكان اللي احنا هنتخصص فيه دراسته. طيب أحوال شبه الجزيرة العربية بنتكلم على سواء كان في الحياة الدينية عاملة ازاي، حياة اقتصادية عاملة ازاي، حياة ثقافية، حياة اجتماعية. تعالى ناخد حاجة نشرح الأول. أول حاجة هناخد الحياة الدينية. عايزين نعرف يا أولاد، هل شبه الجزيرة العربية كان أول نبي يتولد فيها هو محمد صلى الله عليه وسلم؟ قال لك لا طبعا، ده كانت شبه الجزيرة العربية مهدا لكثير من الأنبياء. منهم مين الأنبياء دولت؟ لو جه قال لك دلل كانت شبه الجزيرة العربية قبل ظهور الإسلام مهدا لكثير من الأنبياء. عندنا مين يا شباب؟ عندنا سيدنا هود عليه السلام، سيدنا صالح عليه السلام، عندنا سيدنا شعيب عليه السلام، وسيدنا طبعا إبراهيم عليه السلام، وعندنا سيدنا إسماعيل ابن إبراهيم عليه السلام جميعا. يبقى كانت شبه الجزيرة العربية مهدا لكثير من الأنبياء. لو قال لك دلل يبقى سيدنا هود، صالح، شعيب، إبراهيم، إسماعيل عليهما السلام أجمعين. طيب عايزين نعرف بقى إزاي بدأت الناس في شبه الجزيرة العربية تنحرف وبدأت بعد كده تعبد الأصنام. قال لك إن خلاص بمولد سيدنا إبراهيم عليه السلام وابنه إسماعيل لما راحوا شبه الجزيرة العربية، ماشي كده يا شباب، بدأوا يرفعوا قواعد بيت الله اللي هو الكعبة المشرفة اللي حط القواعد طبعا الملائكة. بدأ أمر ربنا سبحانه وتعالى عز وجل سيدنا إبراهيم وابنه إسماعيل أن يرفعوا البيت يكملوا بناه اللي هي الكعبة المشرفة. فعرف أهل مكة ومن حولها التوحيد والإيمان بالله. يبقى ركز قوي في الحتة اللي جاية دي، مهمة جدا، دي تكة كده ممكن الشاطر يقع فيها. يبقى شبه الجزيرة العربية عرفوا الأول التوحيد والإيمان بالله. وكانت هذه الديانة ديانة سيدنا مين يا شباب؟ سيدنا إبراهيم، فكانت اسمها الحنيفية. نقول تاني، أهل مكة ومن حولها عرفوا التوحيد والإيمان بالله، وعرفت هذه الديانة بالديانة الحنيفية. لو جه قال لك ما المقصود بالحنيفية؟ هي عبادة الله الواحد الأحد لا شريك له على دين سيدنا إبراهيم عليه السلام. بعد ما سيدنا إبراهيم مات يا شباب بدأت الناس تنحرف، وبدأت الناس تعمل لكل قبيلة تبني أو تعمل صنم بإيديها ويعبدوه. فبدأت أهل مكة يعرفوا عبادة الأصنام. يبقى لو جالك في صح وغلط، أهل مكة عرفوا الأول؟ لا، الحنيفية وهو الإيمان بالله الأول، ثم عبادة الأصنام. وفي بقى عبادات تانية في شبه الجزيرة العربية. قال لك كان في اليهودية والمسيحية، بس دولت يا شباب كانوا في أماكن قليلة جدا من شبه الجزيرة العربية. تعال بقى نتكلم على الحياة السياسية. قال لك يعني الحياة السياسية كانت إزاي؟ كان في ملك يعني اسمه ملك شبه الجزيرة العربية؟ أقول لك لا طبعا،
طب ازاي يا مس؟ قال لك لا، شبه الجزيرة العربية لو بصيت عليها جغرافيا هتلاقيها صحراء، فكانت بيعيشوا حياة القبائل، كل قبيلة بتدور على بئر مية تعيش جنب منه وتدب الخيم بتاعتها ويبقى ليها حياة مستقلة. فكان النظام الحكم في أو النظام السياسة القائم في شبه الجزيرة العربية كان اسمه النظام القبلي. واخد بالك اسمه ايه؟ قولوا كده معايا، القبلي، يعني جاي من كلمة الايه؟ القبيلة. يبقى لو جالك سؤال س بما تفسر كانت الحياة السياسية قائمة على النظام القبلي في شبه الجزيرة العربية، هتقول لأن شبه الجزيرة العربية كانت عبارة عن قبائل متفرقة، ولكل قبيلة شيخ بيحكمها ويحدد حقوق وواجبات كل فرد يعيش داخل الايه؟ القبيلة. طب ما هي أشهر القبائل؟ كانت أشهر القبائل هي قبيلة قريش بإيه؟ بمكة، اللي منها رسول الله صلى الله عليه وسلم. في أي مشكلة يا شباب؟ تعالى بقى نتكلم عن الحياة الاقتصادية. الحياة الاقتصادية يا شباب هنلاقي إن كان في حرف اللي هي بيقول عليها الحياة الاقتصادية، أشهرهم هي حرفة الراعي، ماشي كده يا شباب، وحرفة الزراعة، وعندنا كمان حرفة الصناعة، وعندنا حرفة التجارة. يبقى الحرف الاقتصادية اللي كانت موجودة في شبه الجزيرة العربية الراعي، الزراعة، الصناعة، التجارة. ولكن الحرفة السائدة الأكثر انتشاراً في البادية الصحراء، ومعظم شبه الجزيرة العربية أصلاً صحراء، ده طبيعتها الجغرافية، فكانت حرفة الراعي. نركز قوي ما تقعش، دي تكة تانية. الدرس ده على قد ما بيبان سهل جدا بس في تكات كده صغيرة ممكن يقع فيها كمان الشاطر. لو جه قال لك الحرفة السائدة في شبه الجزيرة العربية يبقى حرفة الراعي. في أي مشكلة يا شباب؟ دي الحرفة الإيه؟ السائدة، يعني الأكثر انتشاراً في شبه الجزيرة العربية كانت حرفة الراعي. طب تعالى بقى نشوف التجارة. الزراعة لو اتكلمنا الأول بالترتيب، الزراعة هيقول لك توجد في أماكن قليلة جدا. إيه ده، في زراعة في شبه الجزيرة العربية؟ هقول لك بس قليلة جدا. س بما تفسر طبعا لندرة الإيه؟ المطر. جغرافيا شبه الجزيرة العربية نادر المطر، والاماكن القليله جدا اللي فيها مطر بيقدروا يقوموا عليها بحرفه الايه؟ الزراعه، ودي قليله جدا. عندنا حرفه الصناعه، فكانوا ما يعرفوش غير صنع الادوات الحرب زي الرموح والسيف، الرمح والسيف، دي كانت بس الصناعه اللي كانت موجوده في شبه الجزيره الايه؟ العربيه. تعالى بقى معايا للتجاره. التجارة دي يا أولاد لو جه قال لك س بما تفسر، السؤال ده مهم جدا. شهرة أهل مكة بالتجارة، شهرة أهل مكة بالتجارة دي ذكرت في القرآن الكريم. أيوة ذكرت في القرآن الكريم، اللي هي بسم الله الرحمن الرحيم رحلة الشتاء والصيف. فعلا هم أهل مكة كانوا بينظموا رحلتين، رحلة في الشتاء ورحلة في الصيف. رحلة الشتاء ورحلة الصيف، رحلة الشتاء إلى بلاد اليمن، ورحلة الصيف إلى بلاد الشام. يبقى شهرة أهل مكة التجارية لأنهم كانوا يقومون بتنظيم رحلتين، رحلة الشتاء إلى بلاد اليمن ورحلة الصيف إلى بلاد الشام. ده أنا اتكلمت عن الحياة الدينية، السياسية، الاقتصادية. تعال نشوف ونكمل مع بعض الدرس. نتكلم عن الحياة الثقافية. يعني ايه حياة ثقافية؟ يعني هم شبه الجزيرة العربية يا شباب يعرفوا بقى الشعر والخطابة والشعراء؟ قال لك طبعا. قال لك طيب كانوا بيعرفوها ازاي او كانوا بيتداولوا ازاي الشعر فيما بينهم؟ تعال اقول لك، ودي ان شاء الله كده هتفتكروني باذن الله لما تخشوا اولى ثانوي، هتاخدوا في العربي اللي هو الشعر الجاهلي، اللي هو الشعر كلمة الجاهلي، الشعر الجاهلي أو الحياة الجاهلية اللي هي قبل ظهور الإسلام. قال لك إن زمان كان في شبه الجزيرة العربية أسواق، والأسواق دي مشهورة جدا جدا جدا. فكانت الأسواق ليست للتجارة فقط، يعني السوق معروف طول عمره للبيع والشراء. قال لك لا، ده كان الشعراء كمان كانوا بيروحوا الأسواق. أنا عندي قصيدة وأنت عندك قصيدة، بنجمع الناس وأنا أقول قصيدتي قدام عامة الناس وانت بتقول القصيدة بتاعتك، والناس هي اللي بتحكم قصيدة مين أقوى وقصيدة مين أحسن. وطبعا العرب شبه الجزيرة العربية معروفين بقوتهم باللغة العربية. فكانت يا أولاد عندنا من أشهر الشعراء العرب قبل ظهور الإسلام اسمه النابغة الزبياني. اسمه إيه؟ النابغة الزبياني. طب إيه الأسواق اللي كانوا بيقفوا فيها الشعراء يتداولون أشعارهم والخطب بتاعتهم؟ سوق اسمه سوق عكاظ، عكاظ ده سوق، وذي المجاز من أشهر الأسواق عند العرب، سوق عكاظ وذي المجاز.
طب هيجي يقول لك ده علامة صح أو علامة خطأ مع التصويب. كانت الأسواق عند العرب للتجارة فقط؟ هقول لا، غلط. التصويب كانت للتنافس بين الشعراء والخطباء أيضا. يبقى كانت لأسواق مكة كانت لها شهرة لأنها كانت ميدانا للتنافس بين الشعراء، وأشهرهم الشعراء هو النابغة الزبياني، وأشهر الأسواق سوق عكاظ وذي المجاز. طيب تعالى بقى نتكلم على الحياة الاجتماعية. المجتمع يا شباب انقسم قبل ظهور الإسلام إلى طبقتين. مين يا شباب؟ عندنا طبقة البدو وطبقة الحضر. البدو بيسكنوا الصحراء أو البادية اللي هي الصحراء، والحضر اللي بيسكنوا المدن. طيب عندنا السكان المجتمع كان لهم عادات إيجابية اتصف العرب قبل الإسلام به. في عادات إيجابية حاجة كويسة، وعادات سيئة حاجات سلبية وحشة. لو جه قال لك دلل على صحة هذه العبارة أن العرب قبل الإسلام اتصفوا ببعض الأخلاق الحميدة أو ببعض العادات السيئة، هنعمل جدول زي ما أنا عاملاها دلوقتي، وهنكتب الأخلاق الحميدة لوحدها والعادات السيئة لوحدها. تعال نشوف الأول الأخلاق الحميدة اللي بيتصف بها العرب. الشجاعة والكرم، معروف عن العرب الكرم والشجاعة. 2 الوفاء بالعهد. أنا قلت لك يا فلان أنا هنفذ لك الأمر الفلاني وهعمل لك الأمر الفلاني، يبقى أنا لازم ألتزم برأيي، الوفاء بالعهد. 3 العفو عند المقدرة. أنا قادرة إن أنا هعمل وهعمل وهعمل وهعمل، بس أنا مش هعمل، أنا هسامحك. يبقى كده أنا قادرة إن أنا أعمل لك الحاجة دي بس أنا مش هعملها لك، يبقى أنا هسامحك، يبقى العفو عند المقدرة. 4 حماية الجار. من شيمات العرب ان هم يحموا الجيران، ما ينفعش اشوف جاري بيتخانق واقف اقفل عليا بابي واعمل نفسي مش شايفه. يبقى الاخلاق الحميده الشجاعه والكرم، الوفاء بالعهد، العفو عند المقدره، حمايه الجار. طب العادات السيئه بقى او الاخلاق السيئه، عندنا 1 وأد البنات اللي هو دفن البنات حيا، شرب الخمر، لعب الميسر اللي هو لعب القمار، الأخذ بالصقر اللي هو الطار، بيأخذوا بالطار زي ما بنقول كده عندنا في بعض القبائل اللي كانت موجودة زمان قديما في صعيد مصر. يبقى الأخلاق السيئة وأد البنات اللي هي دفن البنات حيا، شرب الخمر، لعب الميسر، الأخذ بالصقر. يبقى أنا كده اتكلمت عن الحياة الاجتماعية. طيب في جزء تاني بقى صغير في الحياة الاجتماعية، بيقولك إن في بعض النساء يا شباب تمتعوا بمكانة عالية جدا في المجتمع العربي حتى قبل ظهور الإسلام. يعني كان في بعض السيدات لهن كده مكانة متميزة في المجتمع العربي حتى قبل ظهور الإسلام خالص. منهم السيدة خديجة رضي الله عنها. السيدة خديجة يا شباب هي لها مكانة في المجتمع قبل حتى أن تكون زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم. وكمان في بعض النساء، بس الشال من عندك في المنهج، كان في سيدة برضو في المناهج القديمة كانت اسمها زينب بنت أود، دي كانت من النساء اللي بتشتغل بمهنة الطب. يبقى أنا كده خلصت عندك الدرس التمهيدي اللي هو قبل الدرس الأول في قسم التاريخ، وإن شاء الله إلى اللقاء بإذن الله مع الدرس الأول بإذن الله.